ازيكم عاملين؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير باذن الله. النهارده مهم العقود الاداريه فرقه رابعه، حقوق عربي او انجليزي. تمام. هنقول الاسئله المهمه وهنقول طريقه الامتحان وهنقول طريقه الحل. طيب، اول حاجه الاسئله المهمه، الحاجه اللي انا هقول عليها مهمه جدا دي بنسبه كبيره ان شاء الله بتدخل تلاقيها في الامتحان، فنركز قوي في اللي انا بقوله. تمام. اول حاجه مفهوم العقد الاداري مهم جدا جدا. تكلم عن العقود الإدارية بتحديد القانون. وضع شرط تضمين العقد شروطا استثنائية غير مألوفة في مجال القانون الخاص، مهم جدا جدا جدا. تكلم عن عقود المقاولات، مهم جدا. تكلم عن عقود البناء والتشغيل ونقل الملكية. تكلم عن الإذن المالي. تكلم عن أنواع المناقصات. تكلم عن الإعلان على المناقصة. تكلم عن الأحكام العامة لتقديم العطاءات. تكلم عن التعاقد عن طريق المناقصة أو المزايدة العامة، مهم جدا. تكلم عن حق الإدارة في تعديل العقد بالإرادة المنفردة، مهم جدا جدا جدا. تكلم عن الخصائص العامة للجزاءات الإدارية. تكلم عن القيود الواردة على حق الإدارة في توقيع الجزاءات، مهم. أنواع الجزاءات الإدارية، مهم. تكلم عن حق المتعاقد في الحصول على المقابل المادي، ده مهم جدا جدا جدا، لازم هيجي في الامتحان إن شاء الله. حق المتعاقد في الحصول على تعويض، مهم جدا جدا جدا. نظرية الظروف الطارئة مهمة جدا برضو. تمام. دي الأسئلة المهمة. أي حاجة أنا قلت عليها مهمة جدا دي اللي نبدأ بيها في الأول، والباقي اللي أنا قلته بس إن هو كمهمة بس تذاكروا بعد كده. طيب بقية المنهج هسيبه؟ لا مش هسيبه. لو انت عايز تضمن تقدير يفضل ان انت تكون مذاكرهم. لو انت مش الوقت مش يعني نقدر نقول مش كافي معاك، اقراهم مرتين تلاتة. طيب بالنسبة بقى للامتحان، طبعا هيبقى فيه جزء MCQ والجزء النظري هيبقى 4 وتختار منهم 2. احيانا بيجي قضية بس ده مش اكيد ان هو يجي قضية. طيب بالنسبة لطريقة الحل، طبعا نركز في الMCQ، ركز في النموذج اللي انت هتكتبه، انت نموذج ايه واكتبه. طيب كمان بالنسبة للمقالي، اول حاجة يكون خطك كويس. تاني حاجة تستخدم القلم الاسود وتكتب العناصر في الاول وبعد كده تشرح وتقسم الموضوع فقرات. ما تعيدش وتزيد على الفاضي، اكتب في اللي انت عارفه او اللي انت مذاكره، متقعدش تكرر كتير لان ده حاجة ما عادتش ظريفة خالص في كلية الحقوق، بالعكس بقت بتقلل التقدير. تمام. طيب بالنسبة لمادة الإداري كفكرة عامة عنها كده، مادة الإداري ناخد بالنا من الأسئلة المهمة، لأن يعني نقدر نقول الامتحان بيبقى شامل جزئيات كتير، فانت مينفعش ان انت تدخل بسؤالين 3 والكلام ده، لا صعب قوي، انت كده بتراهن على مستقبلك. تمام. اي حاجة اي استفسار انا معاكم. رقمي هو 010 92 78 52 11. طبعا ليا صفحة الواتس والتليجرام، اي حد عايز يعني راسلني او يسأل على اي حاجة. تمام، انا معاكم وفي انتظاركم. اشوفكم على خير ان شاء الله، بالتوفيق وهانت، والمواد اللي جاية ان شاء الله تكون سهلة باذن الله. اشوفكم على خير.